مو عليك علم وياه، قلت له مو. ما أنا اليوم طلبت. شو اسمك؟ شو اسمك؟ طلبت اجازه انا اليوم. منين طلبت اجازه؟ من هذا السيد المعلم. شو اسمه؟ ها؟ ابو نداه. ابو نداه. انت شو اسمك؟ اني؟ ايه. اني اسمي جميلة حماد. جميلة؟ من اللواء الرمادي. من اللواء الرمادي. ايه. ايش قد بيا صف؟ ها؟ بيا صف انت؟ والله يا بصف هذا الابتدائي. يا هو؟ صف الابتدائي. يا صف يعني؟ ما اعرفه، هو هذا الابتدائي يسمونه. انتم امية لو كليه؟ لا اني امية مو كليه. والله. زين شنو انطونكم تدريس مثلا؟ والله انطتني هاي محاضرة وانطتني هذا قالت تكتبي، قلت والله ما اعرف، صرت غير هذا المجعمص. شنو المجعمص؟ هذا ابو ذويل وابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ ما ادري هذا يسمونه فيه. ايه. وهاي الخمسة دويره. الدويره ايه. وانطتنا موضوع تعمصوا ما شلون؟ انت مو يمك هو هذا. شو اسمه؟ تعمصوا. تعمصوا شنو؟ تعمصوا لله ما شلون؟ واعتصموا بحبل الله؟ اي. شنو هو؟ معصوا مش. شلون؟ معصوا. واحد بالمساحه كلها شوف. شلون؟ اتمعصوا. شلون؟ اتمعصوا لله. لا اعتصموا. اتمعصوا لله الحبل ما ادري شلون. ارجع ورا. ايه؟ مبين. موضوع شو اسمه؟ اتمعصوا. معصوا شنو؟ هاي مكتوبة بالدفتر. واعتصموا. اي هي هاي. اعتصموا بحبل الله. اي اتمعصوا بحبل الله. بعد. والنبي الاخرى. شنطوش؟ والاخرى. شنو بعد شنطوش؟ هي هاي قال حروف. اي وجرغافيه. جرغافيه؟ اي وهاي الحروف. ايه. ايه تحضير. وانت شو مو مداومه؟ واليوم عندي اجازه والله. لا. والله طلبت من الاستاذ اسماعيل اجازه والله. إيه. المدير. من المدير. تبي صف هسه؟ اني؟ ايه. والله يابا ما اعرفه. من رئيس الابتدائي، لا هاي شو اسمها؟ اول ابتدائي. اول ابتدائي. ايه، اذا رحت للثاني ايش راح تسوين؟ ها؟ اذا رحت للثاني شو اسوي؟ ترك التعليم انت مو معلم. ايه. وجه يعلم بيك تعلم. هو ترى مو تشوفهم ويا هاي الطلاب هاي يقولون هاي بالصف الاول. اي والله. هذا اللي يسوون يقرن. شلون؟ واني بس قاعد هيك وقاعد حاط ايدي على وجهي وحاط الكتب مصفطها ما اكتب ما تكتب وقاعد هيك. ام عماد انتبهي. اي عيني اي عيني اي. هاي شنو العصافور؟ اقول هذا ابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ هذا ابو ذويل. ايوه هذا ما ابو ذويل. من هيك قايل كله هيك. فيل. اي. وهاي قومتني قالت جيد جدا. صفقوني. صفقوني. ايه 10 10 10 من 10. صفقوني؟ اضحك اضحك شوي.